السلام عليكم. أهلا الإخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رمضان مبارك كريم لجميع الأصدقاء ديالنا. دائما في إطار سلسلة والحوارات والنقاشات حول الهواية ديال تغريد الطيور وتغريد الحسون، خاصة معكم مراد معارف. فتتم الحلقة السابقة، غادي نتكلموا الآن على المرحلة الأولى في مراحل التلقين، اللي هي مرحلة تخزين المعلومة، بمعنى لا ميموريزاسيون دو شون. هذه هي أول مرحلة اللي كيمر منها الطائر، مهما كان أي طائر. حنا غنركزوا الآن على الحالة ديال الهجين، لأن الهجين عنده واحد التعامل كمولوع. كتعرف عندك تعامل خاص مع الهجين، والحسون ولا المقنين حتى هو عنده تعامل خاص. إذا كما أشرت في حلقة سابقة أظن، فأول خطوة للمبتدئ لكي ينشئ وكرا تغريديا في المنزل ديالو، أنا كنركز على هذا المفهوم هذا، أن أي مولوع خصو يكون عنده في البرنامج ديالو أنه المنزل ديالو خصو يولي واحد الوكر تغريدي على شاكلة داكشي اللي كاين في الطبيعة. فحنا كهواة الحسون ولا هواة الطيور اون جينيرال غنحاولوا اننا نوفروا نسبيا جميع لي زانفلونس، يعني الحاجات اللي كتاثر على الحسون، على المقنين في الطبيعه، غنحاولوا نوفروها في المنزل ديالنا وفي الوكر التغريدي ديالنا. هذا هو يعني التحدي الكبير ديال اي مولوع. فاول معالم ديال الوكر التغريدي هو انه يكون عندك واحد التغريد اللي هو ثابت في المنزل ديالك. وهذه اشاره للاخوان اللي كل سنه كيبدلوا الشرائط، انه ملي كيسمع شي طائر عند شي اخ فكيعجبو هذاك الكلام، السنه المقبله هو مبرمج كيقول السنه المقبله غنخدم بالكلام ديال فلان، بالتغريد ديال فلان. ولا مثلا ملي كتبان لي واحد الضجه نايضه على واحد الشريط معين، شريط ديال غوميز ولا ديال ديال شي واحد، وكتنوض عليه واحد الضجه وواحد الهضره والقيل والقال، كيبقى يحفر على هذاك الشريط حتى كيحصل عليه وكيدير في البرنامج ديالو ان السنه المقبله غادي يخدم به. وهذا اكبر خطا. هذا دليل على ان المولوع لا يزال يعيش مراهقه ولعيه. فهادو بين الضوابط اللي خصني نثبتها معكم. اولا باش تكون عندنا الارضيه ديال التفاهم وديال الحوار موحده بيننا كاملين. وكما قلت بانه الانسان خصو يكون صبور في الهوايه ديالو، فحتى من ناحيه التغريد فخصو يثبت على واحد الكلام واحد، لان الشريط اللي اعتمدتي عليه هاد السنه الا ما عطاكش نتيجه في الطيور، فربما يعطالك السنه المقبله، ربما يعطالك السنوات ولا يعطالك في السنه الاولى من الديبار تكون عندك نتيجه. وهاد المساله مجربه من عبد ربي. فالاخوان عاوتاني نقول لكم، الاخوان اللي كيعرفوني انا في الهوايه ديالي في الولاد ديالي كيعرفوني بانني كنخدم بكلام واحد منذ واحد 12 عام ولا 14 عام، ولا كنخدم بنفس الكلام، نفس التغريد. كنضيف عليه مره بعض الاغرودات اللي كتبان ليا كتوالم التركيبه ديالي. وخا سمعنا انا واحد التغريده اللي هي عجيبه وجميله ومسجله بواحد هذا، الا ما كانش يعني تتزاوج مع الريتم اللي كنخدم به، فما يمكنش ليا ندخلها على الشريط. وهذا مبحث اخر ممكن اننا نتكلموا فيه في حلقات قادمه. فالهوايه الولاعه بحر، يعني كل موضوع كيجرك المواضيع اخرى. على اي، فالمرحله الاولى هي مرحله تخزين المعلومه. وهنا واحد المساله، انني غنوضع نفسي في محل المولوع المبتدئ. ملي كتجيب طائر هجين للمنزل ديالك وكتبدا اولا، اما غتبدا توكل فيه لان جبتيه صغير، لانك بغيتي انك انت تبدا معاه المراحل الاولى، لان هذه من لي كونساي، من النصائح اللي كنعطي، انه المرحله ديال التخزين لا ميموريزاسيون خصك تبداها نتايا. لان مع العلم انه من اول
يوم في الحياه ديال الطائر كيبدا يحفظ، كيبدا يستوك، كيبدا يخزن المعلومه. فمن الاحسن انك انت تكون ضابط هاد المرحله هذه. ما عدا الا كان عندك شي صديق اللي كنقولوا صديق يعني القلب على القلب، يعني الانسان اللي ما غيغدركش، اللي هو اللي كيتزاد عنده هذاك الهجين، وكيكون نسبيا عنده نفس الشريط ديالك، ولا انت ربما تفوبرتي عليه بالشريط ديالك وكيخدم به حتى هو. فنسبيا كتكون مرتاح انك جبتي واحد الطائر اللي خزن في المده ديال واحد 15 ولا 20 يوم ولا 50 25 يوم بالماء، بدا كيتفطم، يعني بدا كياكل بوحدو، انه كيتكلم كانه مستوكي نفس الكلام اللي عندك في المنزل. فهذه مهمه. ملي كنجيبو عندنا الطائر للمنزل صافي غادي يبدا اليوم الاول لو جور جي ان، غنسميوه لو جور جي ان، هو صافي ديمارا الطبيعه ديال التغريد في الذهن ديال الطائر. في هذيك المرحله المولوع خاصو يركز على الصحه ديال الطائر ديالو، لانه هو واحد لو سيركوي، واحد سلسله ديال المراحل اللي شي شاد في شي. والمرحله الاولى اللي قلنا هي لا ميموريزاسيون، راه ما يمكنش ديماري بواحد الطريقه اللي هي مضبوطه وطريقه صحيه الا كان الطائر عنده خلل صحي، بمعنى انه كان عنده سوء التغذيه، سوء المعامله، عنده نقص بعض لي كارونس في لي فيتامين، مثلا الار دي. يعني هاد المسائل كلها الاخوان تبارك الله راه كاين مجموعات اللي مختصين في هذا المجال ديال التغذيه، غادي نستافدوا منهم حتى هما. فالطائر اولا ملي كتجيبو خاصك تسهر على الصحه ديالو. الا هضرنا فيها راه غادي تمشي الحلقه كلها في التغذيه وفي المعامله، وحنا الغرض ديالنا هو نركزوا على التغريد، لان مساله غنختصوا دابا الان في المراحل ديال التلقين. فالصحه مهمه. غير اشاره اللي كنعتمدها انايا في المنهجيه ديالي من خلال يعني التجربه ديالنا في هذا الميدان، واننا كنخدموا طيور مغرده. الطائر المغرد العضله المهمه عنده اللي كتهمنا حنايا اوسي هي هذيك الحنجر، العضله ديال الصوت، هما يسمى بالفرنسيه لو سيرينكس. اخواني اذا بحثتوا في الانترنت لو سيرينكس غتفهموا الميكانيزم ديال لا سيركولاسيون ديال الهواء ما بين الرئتين وما بين لو سيرينكس، وهي اللي كتعطي المقدوره للطائر انه يصدر اصوات. هذاك لو سيرينكس الاخوان واحد العضله هي صغيره جدا، واحد النوع بحال اللي كنقولوا ليه حنا يعني بالدارجه هنايا التقنيين، بحال واحد الكلابي اللي هو اللي كيلعب على الصوت. هذيك العضله بحكم انها صغيره جدا، فحنا هو التغريد من الصالح ديالنا هذيك العضله تكون في احسن الاحوال ديالها، انها بهذه العباره ما تشحمش، ما تكونش عنده العضله يعني غليظه انها تشحم. وشنو اللي كيدير ليه هذه المساله؟ هو التغذيه. وهذا هو اللي كيحط لنا مشكل نحن اصحاب التغريد، بحكم اننا كنخدموا طيور كنديرهم في اقفاص صغيره. ملي كنقولوا قفص صغير فالحركه واحد نوعا ما شويه ناقصه، انه ما كيحركش هذوك الدهون والانرجي لي كالوري، كياخذ لي كالوري، ولكن ما عندوش مجال فين كما نقولوا يطيح. فهنا كي انترفوني واحد المساله المهمه، هو لو ريجيم اليمونتير، هذيك الحميه ديال الغذائيه اللي غنعطيو حنا كمولوع ديال التغريد للطائر ديالو. انا من الناس اللي كنصح في هذا المجال ان هذا الشيء خاص بالطيور المغرده، وخاصه بالهجين والحسون. كنعتمد انا شخصيا خلال التجربه ديالي على واحد كنسميو ان ريجيم اليمونتير اغريسيف، واحد الحميه غذائيه اللي هي شديده، بمعنى ان ما فيهاش الفونتيزي، ما كاينش الفانتازيه عندي انا في التغذيه، بين قوسين فانتازيه، لان الا ان شاء الله ملي غندوزو لتحليل التغريد هاد الكلمات راه غادي نتوسعوا فيهم مزيان. ما هو لو ريجيم اليمونتير القاسي؟ هو الزوان والماء بطبيعه الحال والرمله لو غريت
الرمله انا كنستعمل الرمله ديال الواد، اللي كنقولوا الواد ماشي الرمله ديال البحر، لان ما عمري شفت انا طائر الحسون كيمشي للبحر الرمله ديال شي بحر في لابلاج وكيبدا ياكل في هذيك ولا يلعب في هذيك الرمله. ما عمري شفت انا، حيت الناس كيقولوا لي الرمله ديال البحر راه مزيانه، ما كتدخلش ليا الراس لحد الان. باقي ما لقيتش شي مبحث ولا شي دليل على ان الرمله ديال البحر مزيانه. الا كان شي واحد في الاخوان عنده شي مساله في هذا فيخلي لنا في الكومونتير نستافدوا منه. انا ما كنخدمش بالرمله ديال البحر، كنخدم بالرمله ديال الواد. لان الرمله ديال الواد عندنا اليقين بان فيها دي ماتير دي سيل مينيرو، املاح معدنيه، عديد ديال المسائل. الا كنمشي للواد ماشي الويدان ديال المدينه كنمشيو للويدان ديال في الطبيعه، يعني في الباديه، شي واحد البلاصه في واحد الرمله اللي هي نقيه كناخذوها وكنديو معنا المنزل ديالنا، كيلو ولا 2 كيلو على حساب، كتنشفها وكتقادها مزيان وتشمشها وكديرها في واحد البواطه، وهذيك اللي كنبقى نعطيها للطيور. وهادو من المسائل اللي استفدنا من الناس اللي تولعنا معاهم في البدايات ديالنا. تحيه للاخوان ديال نقولوا الاساتذه ديالنا في المعارف ولا في درب غلف. فهادو كل مسائل سبحان الله تلقيناها شفهيا من خلال التجربه، وتوصلنا لها الى يومنا هذا، توصلنا انها عندها فعاليه وعندها واحد الاصل اللي هو سيونتيفيك لوجيك. اذا تحيه لهم كاملين، الاخوان ديال المعارف والاخوان ديال درب غلف وكافه المواليع اللي تجابدنا معهم اطراف الحديث على اي. فالطائر حنايا ملي كنعطيو هذا لو ريجيم اليمونتير كنولفوا عليه، غايقول لي واحد ولكن راه خاصو لي فيتامين. هذا اييه، منين غادي نبغي نعطيه واحد تغذيه اضافيه، ان كومبليمون اليمونتير اللي كيبان لي انه مثلا عنده نقص في فيتامين ا، نقص في فيتامين دي، في فيتامين او، كنمررها ليه عبر الماء هو الوسيله باش تعطيه اي حاجه. بمعنى ان كيبقى عنده الزوان، كتبقى عنده الرمله وعنده الماء دائما 3، وكتعطيه لي فيتامين ديالك دي غوت قطاري كتعطيهم ليه في الماء. علاش هذا؟ كيبقى عندك الطائر بواحد الحله اللي هي كما نقولوا بالفرنسيه سفالت، الدارجه المغربيه كنقولوا ليه نقولوا مسلقم، يعني كيبقى فهمتي واقف مع ما فيش اثار ديال التشحم. وحتى بالنسبه للتغريد هذيك العضله كتبقى في واحد الحله اللي هي جميله جدا وما كتغلطش، وعندها وكتعطي مفعول في التغريد. والدليل على ان الاخوان الموالي راه ياكدوا هذه القضيه، ان حتى الطيور اللي كنشاهدوا كتجينا من الباساجيه اللي كتجي من برا، كاين واحد المفهوم اللي هو متداول على انها طيور ما كتغردش مزيان. وحاولت ندير واحد كنطرح دائما انا السؤال مع نفسي، علاش هاد القناعه كيقولوها الموالي، علاش والباساجيه راه ما كتكلمش، والباساجيه ما راسها والو فطبيعه الحال انك تضرب واحد الالاف ديال الكيلومترات، بمعنى ان خصها تكون في صحه جيده والتغذيه ديالها في الطبيعه كتكون مزيانه. بالتالي فاوتوماتيكمون هذيك لو سيركس، ديك العضله ديالها كتكون غليظه وما كتساعدهاش على التغريد. فهي الهم ديالها ديك الطيور المهاجره انها تهاجر تاكل ترعى وترجع عاوتاني تعشش وهذا. اما حنا بالنسبه لينا حنا عندنا واحد المشكل، الطيور في القفص ربما يبقى حياته كلها في القفص، هذا حتى هو اشكال. لان الولاعه ديالنا التعريف ديال هذه الهوايه وما يسمى بلو سيلفستريسم راه من ضمنه واحد الجانب انه ارجاع الطيور الى الطبيعه. فمثلا عندك طيور دخلتي طيور غتاخذ مثلا 2 3 باش تحفظهم، والفائض راه كيتجمعوا الهوات في اطار، مثلا ما كنبغيش نهضر على شي ديال الجمعيات وهذا فكنخرج هذوك الشبوقات، فكيتجمعوا واحد المجموعه ديال الهوات وكيديروا ما يسمى بلا سويلطه، واحد عمليه اطلاق سراح المقنين في الطبيعه. وهذا كيدخل من بين الادبيات والاخلاقيات ديال الهوايه. وصراحه كنت تحسروا انه هاد المساله ما مفعلاش في البلدان العربيه، لا في المغرب لا في الجزائر. شويه كنشوفوا بعض المحاولات، بعض لي فيديو ديال الناس كيديروا هاد الحملات هادي اللي كنحييهم من هذا المكان. وكيف في المغرب شويه عندنا ناقص هاد القضيه، نتمنى الاخوان يدخلوها في عين الاعتبار ديالهم. اذا هذا هو لو ريجيم اليمونتير. فانت منين كتسالي هذه المرحله وكيكون عندك اكيد انك عطيتي للطائر حقه من الناحيه الصحيه، وكيبان لك انه وقف بدا كياكل الزوان بدا كيشرب هذا، صافي راه انطلقت عمليه التلقيح.
انت مركز على الصحه ديالو، ولكن هو راه بدا عمليه التلقين، بدا عمليه التلقين منذ النهار اللي سمع فيه اول تبتبيته عندك في الدار. هذيك المده الزمنيه اللي كدوم كما شرت لها في واحد الرسم توضيحي لحتو في واحد التدوينه، هو واحد رسم بياني مخود سمح. نعطيكم مثال. هذا واحد البحث حاولت درت ليه الطباعه ديالو، étude de réseau de communication acoustique chez un oiseau chanteur forestier ديال واحد العالم سميتو كاماتشو شلينكر. هذا واحد البحث عجيب جدا، لان منه خديت هذاك الرسم البياني باش للامانه العلميه، ودرت فيه شرع يدي انني حاولت نترجمو الاسبانيه والعربيه. عندنا اصدقاء اسبانيين كيتبعوا معايا القناه ديالي، وبعض المرات كنستحيو منهم، ما كيعرفوناش اش كنقولوا لكم، ففي الخاص كنشرح لهم شويه، وفي الرسوم البيانيه ضروري نعطيهم واحد الاشارات علاش كنتكلموا. فهذا البحث هذا هو ملي خديت هذاك الرسم البياني كيقول لنا بان ديك المده الزمنيه ديال تخزين المعلومه كدوم 40 يوم. وهذا مساله اللي تبتناها انا والاصدقاء اللي كنبحثوا في هذه القضيه منذ 3 سنين. درنا بعض الحيل وبعض التجارب مع بعض الطيور اللي كنلقنوهم بينهم. واحد الحاله عندي في المنزل ديالي، هو واحد الهجين اللي ربما شفتوه في يوتيوب وفي فيسبوك اللي لحت التساجيل ديالو. فهذاك عشت معاه واحد التجربه في هذا الموضوع، يعني تجربه موثقه بلي فيديو بالتساجيل من نهار كان صغير، تبجغيت الاول تبجغيت الثاني بلورات التغريد. هذه المراحل كلها سجلتها لان عارف بان غتكون تفاعلات، وباش نكون واضح انايا في المنهجيه دي لازم اي مبحث علمي خصك تعطي واحد ان اكزومبل. فمشيت انا لما هو تيوريك وتشبعت به وجربته مده واحد هذه سنتين مع هذا الهجين، وبالموازاه الاخوان تا هما خدموا معايا في حالات ديالو، وخدينا النتائج كامله، وصافي كونفيرمينا بان فعلا كل التغاريد ديال الشريط كياخذها الطائر في مده ديال 40 يوم ولا شهرين. حنا بيناتنا الموالي غادي نقولوا شهرين. الاعتبارات عده ديما كنوفيو نوفيو شويه الميزان. كاين اعتبارات اخرى، لان هذاك عالم خدا الطائر ودار عليه تجربه. حنا ربما في التجربه عندنا سنين وسنين وعندنا ملاحظات كثيره. ربما كنظن بانه شهرين هي فين كيستوكي الكلام. ملي كنقولوا كيستوكي الكلام ماشي كيحفظ، هو راه داك الميموار ديالو دار ليها كوبي كولي داك الكلام مكودي يعني مشفر. ودابا مثلا هاد البليبلي اللي ضربات عندي دابا في المنزل، دابا ملي نسمع نيستو صغير هاد البليبلي راه صافي طبعات. هذا هو اللي بغيت نقول، راه طبعات. هو دابا راه عارف هذيك راها بليبلي، عارفه. هو عنده مثلا 20 يوم، راه دخلات الميموار ديالو هاد الكاسكابيل مثلا، دخلات الميموار ديالو تسجلات هكاك بالعدد ديال لي غولبيس، يعني بالعدد ديال الحبات تسجلات. الا ان الطائر في هذيك الشهرين هو لا فيزيولوجي ديالو والتكوين ديالو اللي ما عندوش استطاعه انه يأديها، لانه باقي صغير. حتى الحنجره ديالو، حتى التركيز ديالو، حتى الحاله الطبيعيه ديالو، حتى لو طومبيرامون ديالو مازال ما وصلش انه يفهم هذيك الكاسكابيل لاش كتصلح. بالنسبه ليه هو هذيك واحد هاد التغاريد اللي غيستوكي في هاد الشهرين في لا ميموريزاسيون في مده التخزين، بالنسبه ليه واحد الماده خام، اون ماتير بروميير اللي غادي يدخل وغادي يصرفها في حياته اليوميه على طول السنين. هذه جمله حاولوا تسجلوها يعني بالحبر المشيات الذهبي، الحبر الخشبي. الشريط فيه 25 دقيقه، في مده شهرين راه تكودا، راه في لا ميموار. وكاين واحد في هذا المبحث هذا كاين واحد
يعني عجيب جدا. كاين واحد لو جين، واحد لو جين اللي خاص بلا ميموريزاسيون ديال التغريد. الطائر كيميموريزي بزاف د الحوايج، عنده غرض به في الحياه ديالو، ولكن التغريد اكتشفوا واحد لو جين وكاين الاسم ديالو كلشي. الله يجزيكم بخير الشباب لي جون. راه غنخلي لكم هادشي في الروابط. حنا دابا غير كنعطيو دي كليك هكا. مشينا في المسيره ديالنا في الهوايه كنعطيو دي كليك، وعندي يقين بان الناس عندهم واحد الشغف في هذا الميدان يعاونونا شويه. حنا واحد الجيل صافي الجيل راه مشينا فيها، ما شويه غادي نتحدوا. ولكن ملي كنلقاو جيل طالع ومتحمس وكيرفع معنا واحد التحدي، باش غادي انا ما نكرهش انا الجيل الجديد يبدا يقولوا لينا شي نتوما ما كتعرفوا والو، كنتو غير كتخربقوا. علاش؟ باش الجيل اللي من موراهم غادي يديرها لهم حتى هو، وغادي تستافد الهوايه وغادي تمشي غادي تمشي به. سمعوا يا الاخوان، راه شويه فيها شويه المزحه وفيها الانسان ديال النكته. يعني مرة كنضحك حيت كنتفكر بعض المسائل اللي كتضحكني كنكونوا مع الاخوان وهذا. فاذا لا ميموريزاسيون دخلات هذيك المعلومه هكاك. الطائر ما عندوش مقدوره انه يأديها، فبالضروره انه سيمر لواحد المرحله، لانه حتى هو كيرفع تحدي على راسو. هو راه شي الطائر ماشي بحالنا حنايا عشوائيا كنتكلموا. الطائرات راه من عند الله سبحانه وتعالى دير خطه تا هو دي سينيال. حيت اتونسيون هاد الكلمه هادي الاخوان اللي غادي يبحثوا ينتبهوا لها. لوازو الطائر يستقبل دي سينيال، راه ما كيستقبلش التغريد. انا كنهضروا في العلم ديال لاكوستيك، في علم الصوتيات. حنا دابا كيتسحابك وعطيتو بليبلي وعطيتو ميسيدا وما جاباش ليا. لا الاخوان، راه الطير ما كيتعاملش مع داكشي اللي كتعطيه بالطريقه ديالك انت. هو ستان سينيال، السينيال كيمشي ليه السيستيم نيرفو كيتطبع وكيخرج. هاد المعلومه هادي راه عندها اثر كبير في التلقين اللي كنديرو، كنجهلوها طوطالمون. هادوك لي سينيال كيتلقاهم كيطبعهم، وعنده هو الله سبحانه وتعالى عاطيه هاد الخصله هادي، انه هذاك لو سينيال خصو يأديه كما سمعوا. عنده واحد ان ديبار لو جور جي ان، النهار الاول في تخزين المعلومه، وخصو يتم غادي في هذاك السيركوي حتى يوصل لبلوره التغريد، حيت هو عارف راسو غادي يحتاج هذاك التغريد مثلا باش يجلب الانثى، باش يدافع على التريطوار ديالو. فدير خطه عمل. انت ديك خطه العمل ما كتحترمهاش ليه؟ منين ما كتحترمش هاد مراحل التلقين طوقوني الاخوان. حيت الان ملي كنكونوا نتكلموا الان خصنا نتجردوا من لافيست ديال المولوع. انا مولوع وكنعرف وادي وهذا، لا حيد داكشي. دابا كنتكونسونطراو في هاد اللحظه اللي كنهضروا على المموره، كنتكونسونطراو على الطائر كطائر حي، ككائن حي. هاد الطائر حي راه داكشي اللي كتعطيه داك البليبلي. وغنفتح واحد القوس صغير، فلهنا اشاره للاخوان اللي كيبداو يركبوا في الشرائط. راه كتركب الشريط، ملي كدير شريط كما نقولوا حنا بالدارجه المغربيه مطنطن شريط وما عرفت شنو كتسميه، راه داك الشريط ملي كتصايبو اولا كتبغي تبين لعباد الله انك كتعرف تركب، وكتبغي تبين لعباد الله انك عندك الكلام مصفي مزيان، وانك عزلتي البيبليوس ديال ستيفان وديال الطير ديال في الاداء، وانك درتي تركيبه زوينه وهذا. لا ما تريزونيش هكاك. لا، انت غتريزوني على انه هذاك كائن حي خاصو دي سينيال يتستوكاو في الذهن ديالو، خاصك تعطيه التغاريد اللي غادي يحتاجها في الحياه اليوميه ديالو العاديه. راه كاين اللي عاطي دابا تركيبه كلها ديال لو شون، ديال لو شون. ما الطائر كيحتاج لو شون في الحياه ديالو، ولكن كيحتاج الوسائل اخرى اللي كيدافع بها، مسائل اخرى اللي يعني كل اغروده وعندها واحد الوظيفه في الحياه ديال الطائر الحسون ولا الطائر اي طائر. وهنا كتجي اشكاليات. انا صراحه الاخوه راه كيطلبوني مثلا عادي، الاخوه السي مراد عافاك الا عطينا شي تركيبه، بغيت شي تركيبه. ما عمري كنعطي تركيبه ديالي انا ولا تركيبه مصيبه، انا ما نتحملش هذه المسؤوليه. كنشير ليه على واحد الشريط اللي هو معروف، انه شريط اللي دارو شي واحد ولا اللي مجرب واحد، نقول له سير اخويا خدم بهذا شوف واش غيعطيك.
لان الى يومنا هذا انا باقي ما عمري فهمت اشنو خصني نعطي للطائر الحسون خلال هذه المنهجيه اللي كنتكلم عليها. ما نقدرش نعرف انا الطائر الحسون كيكون فرحان اش كيدير، يقول كيضرب كاسكابيل، كاين اللي كيبكي بالكاسكابيل، كاين طائر اللي كاين كاسكابيل اللي كتبكي، كينادي كيناجي كيتشكى، كاين يعني واحد نقطه استفهام كبيره اللي غنتكلموا فيها ان شاء الله، غنتكلموا فيها مزيان منين غندخلوا يعني الكلام، يعني التغريد. دابا كنهضروا حنايا الاساسيات، كيبقى التغريد واحد المساله اللي شويه ثانويه، كنعتبرها في هذه المرحله هي ثانويه. بون قلنا التخزين المعلومه كتخزن متستوكات، عطيتي 25 دقيقه فهي دخلت للدماغ. الطائر ليس عنده المقدره انه يؤديها، وبالتالي ضروري انه يمر المرحله الثانيه اللي هي المرحله ديال التقليد الاولي، لو بروميير بابياج. كنظن انه ضروري هاد الحلقه غادي نوقفوها هنا، انا عطيتها ما يعني على حسب الوقت اللي مسموح لي به في الفيديو. هضرنا على التغذيه، هضرنا على كيفاش دخل لا ميموريزاسيون، المده ديال لا ميموريزاسيون، وبالتالي غادي ندوزو المرحله ديال البابياج، المرحله ديال التقليد الاول. اذا غنكتفي بهذا القدر الاخوان، انا درتو غير هكا، تكلمت بعفويه، يعني ما وجدت ما والو. من بعد غادي انت انا غنتفرج معكم في هذا الفيديو، الا بان لي بعض الخلل في توصيل المعلومه، شي حاجه اللي بقات فيها لبس، راه ملي غادي ندير الحلقه الثانيه ديال التقليد الاولي، غادي ندير انيا ما بين التخزين وما بين هذا، ونطلقوا في السلسله ديالو. على اين ان شاء الله غنحاول بانه يكون مسرع في لي فيديو، واحد الوتيره ديال واحد الفيديو كل يوم ان شاء الله. فهذا اللي كاين الاخوان. نتمنى هذه الحصه تكون لقات الاستحسان ديالكم. شكرا الاخوان بزاف اللي كيتفاعلوا معايا في الكومونتير ولا في الخاص. فكاين التعاليق اللي صراحه هي اللي كتعطيك واحد لو سوفل، كتموتيفيك على انك تبقى في حوارات. حيت انا من الناس شويه فزعين بعض الخطرات، كنتقلق صافي كنهجر الحاجه ما كان هذا. ولكن الحمد لله هناك تجاوب جميل جدا. انا ما تجاوبوش معايا الاخوان، انساو مراد المعارف، حاولوا هذا الكلام اللي كنقول انايا تجاوبوا معاه، وحاولوا تبحثوا، ما تخالفوش معايا انا، لان ما تشوفوش هذا الكلام انه جاي من شخص، لا، هذا الكلام تقال في واحد البلاصه في المعارف ولا في هذا. قالوا واحد السيد اجي تجمعوا واحد 3 ولا 4 الاصدقاء ديال الهوايه، نناقشوا هذا الموضوع ونحاولوا نديفلوبيه كل واحد من جهته، محاوله ان حتى انا محتاج لهذه المسائل. انا محتاج انا في التعاليق ان واحد يقول لي سي مراد هذه القضيه اللي قلتي راه ما خداماش، راه ما بانش ليا فيها. ملي غيقولها لي انا اوتوماتيكمون ما كنعش، خاصني نرجع للبحوثات ديالي ونعرف علاش وداك الشيء، وعاد نتجاوبوا، هكا غتمشي الهوايه مزيان. اذا نكتفيو بهذا القدر الاخوان. تحياتي واحتراماتي للجميع، وان شاء الله في الحلقه المقبله. السلام عليكم.